والله إنك لخير الرجلين. وما أظن دعاء النبي يخطئك. فضلا وليس أمرا، اضغط على زر اللايك حتى يصل هذا الفيديو إلى أكبر عدد من المشاهدين. في يوم من الأيام عندما كان الإسلام في بداية انتشاره في مكة، دعا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال: اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين، فاستجاب الله تعالى له، وجاء رجل منهم ليقتل النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه ما إن سمع آيات الله تتلى فأسلم، وهو الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، وهو ثاني الخلفاء الراشدين وواحدا من العشرة المبشرين بالجنة. ولد عمر بن الخطاب في مكة المكرمة بعد عام الفيل ب13 عاما، وقد نشأ وترعرع فيها، وكان يدين بالوثنية مثل حال الكثير من الناس آنذاك، لكنه امتاز عن قريش بتعلمه للقراءة والكتابة، كما كان يجيد المصارعة والفروسية وركوب الخيل ونظم الشعر، وكان يحضر أسواق العرب المتعددة، ومن أهمها سوق عكاظ الذي يتبادل فيه الناس الشعر والخطابة. ولكن عمر بن الخطاب في الجاهلية كان شديدا على المسلمين، يتعدى عليهم ويتفنن في تعذيبهم، وقد فقد المسلمون الأمل في إسلامه لما رأوا منه من قسوة على الإسلام والمسلمين. فلأساوين بين من يفارق ديننا منكم، ولأجمعنهم على صعيد، ولكنه صعيد العذاب. إلا أن هذا كله لم يجعل النبي صلى الله عليه وسلم يفقد الأمل من إسلامه، وكان عليه الصلاة والسلام يقول: اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين، واستجاب الله تعالى دعاء رسوله وأسلم عمر بن الخطاب. وبعد إسلام عمر بن الخطاب آذاه الناس من قريش، حتى من كانوا رفاقه في الجاهلية، ولقبه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالفاروق لتحريره الحق والصدع به دون أن تأخذه في الله لومة لائم، وكان يفرق بين الحق والباطل. ويقول عمر بن الخطاب: لما أسلمت تلك الليلة تذكرت من أهل مكة أشد الناس عداوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى آتيه فأخبره أني قد أسلمت، فقلت أبو جهل عمر بن هشام، فأقبلت حين أصبحت حتى ضربت عليه بابه، فخرج أبو جهل قائلا: عمر، ما وراءك؟ أما علمت أني أسلمت؟ كيف قلت؟ قد أسلمت. لا تفعل. بل فعلت. قبحك الله وقبح ما جئت به. لقد شعر الكفار بقوة المسلمين التي تتنامى وتزداد، وأن قوتهم تتراجع، فقد أثر إسلام عمر بن الخطاب على المسلمين، فقد كان لإسلام عمر أثرا كبيرا، فرح المسلمون بذلك فرحا شديدا، وقويت شوكتهم وارتفعت معنوياتهم. وكما قال عبد الله بن مسعود: إن إسلام عمر كان فتحا، وإن هجرته كانت نصرا، وإن إمارته كانت رحمة، ولقد كنا ما نصلي عند الكعبة حتى أسلم عمر بن الخطاب، فلما أسلم قاتل قريشا حتى صلى عند الكعبة وصلينا معه. وكان إسلام عمر بعد خروج من خرج من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحبشة، وهكذا بلغ عدد المسلمين بإسلام عمر 40 رجلا مسلما و11 امرأة. وعندما أمر الرسول صلى الله عليه وسلم بالهجرة إلى المدينة المنورة، هاجر الصحابة سرا خوفا من قريش حتى لا تؤذيهم، ولكن عمر رضي الله عنه عندما هاجر لم يفعل ذلك، فحمل عمر سيفه وقوسه وطاف بالكعبة 7 وصلى عند مقام إبراهيم، وقال للمشركين أنه ذاهب للهجرة، ومن أراد أن تثكله أمه فليتبعه، فلم يتبعه أحد إلا قوم هاجروا معه ليحتموا به، فوصل رضي الله عنه إلى المدينة ومعه من هاجر من قومه، وشهد رضي الله عنه مع الرسول صلى الله عليه وسلم في كافة الغزوات، وقد دافع في تلك الغزوات
السنوات دفاعا باسلا عن الرسول صلى الله عليه وسلم وعن الدين الإسلامي، كما في غزوة بدر التي قتل فيها خاله العاص بن هشام، ودافع عن الرسول صلى الله عليه وسلم في أحد عندما علم أنه على قيد الحياة وقد احتمى بالجبل، وكان شاهدا على صلح الحديبية، وبالرغم من كونه معارضا له لما رأى فيه من شروط ظالمة بحق المسلمين. وأيضا لقد شارك عمر في فتح مكة. وأما عند وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم: أما تعقلون ما أقول لكم؟ كفوا ألسنتكم، فلا يتكلم أحد بموت رسول الله إلا ضربته. كان عمر ممن لم يتحملوا وقع الخبر، فرفض أن يصدق موته، فأخذ يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يمت، حتى أتى أبو بكر الصديق فأجلسه وأعاد الأمور إلى نصابها بالخطبة التي ألقاها عند موته: أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. قال الله تبارك وتعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وبعد ذلك كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه المستشار الأول لسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وخاصة من الناحية العسكرية، وقد كان هو من أوقف فتنة كادت أن تحدث بعد وفاته صلى الله عليه وسلم، وكانت تلك الفتنة في اختيار الخليفة، حينما خطب في سقيفة بني ساعدة وبايع أبا بكر للخلافة، فكان سببا في استقرار أوضاع المسلمين سواء في البيعة أو حروب الردة، وكما كان رضي الله عنه السبب الرئيسي في جمع القرآن الكريم بعدما خاف عليه من الضياع بسبب استشهاد حفظة القرآن في معركة اليمامة التي قتل فيها المئات من حفظة القرآن من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، فظل مصرا على ذلك حتى أقنع أبا بكر رضي الله عنه بذلك. وأيضا لقد استلم عمر القضاء سنة كاملة في عهد أبي بكر لم يأتي خلالها له أي شخص ليختصم لديه، فطلب من أبي بكر إعفاءه بعدما رأى أخلاق المسلمين وتمسكهم بتعاليم دينهم. وعندما اقترب أجل أبي بكر رضي الله عنه طلب من الصحابة أن يختاروا خليفة في حياته حتى لا تحدث فتنة بعد وفاته في اختيار الخليفة، فعندما عجزوا عن ذلك طلبوا من أبي بكر الاختيار، فعندما فكر واستشار عددا من الصحابة اختار عمر بن الخطاب، إلا أن البعض منهم عارضوا ذلك كطلحة بن عبيد الله خوفا من شدة عمر، ولكن سيدنا أبي بكر كان يعرف سيدنا عمر حق المعرفة، وكان يعرف الرحمة التي في قلبه، ففسر شدة عمر لرقته هو في التعامل، وأنه كان يحاول موازنة رقة أبي بكر في الحكم بشدته هو. وعندما طلب سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه ليكتب وصيته للمسلمين وأغمي عليه، فخاف سيدنا عثمان أن يموت سيدنا أبو بكر ويختلف الناس بعد ذلك، فكتب اسم سيدنا عمر بن الخطاب، وعندما استفاق استقرأ سيدنا عثمان فقرأ عليه ذلك، فكبر سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. وقبل وفاته بأيام يسيرة أخبر الناس وطلب منهم السمع والطاعة لأميرهم عمر، ومن ثم خطب في عمر وأوصاه بعضا من الوصايا. كانت خلافة عمر للمسلمين خلافة ارتفعت فيها راية الإسلام عاليا، ووضع فيها القواعد الأساسية للحكم، ففتحت في عهده بلاد الشام والعراق ومصر وطرابلس. وكان من أبرز قراراته في تلك الفترة العسكرية هي عزل خالد بن الوليد وتعيين أبي عبيدة بن الجراح بدلا منه، وذلك لخوفه أن يفتن الناس بانتصاراته المتلاحقة، وأن يظنوا أنهم ينتصرون بفضل خالد لا بفضل الله تعالى. وأيضا من الصور التي لا تنسى في حياة عمر رضي الله عنه وأرضاه عندما ذهب من أجل استلام مفاتيح القدس وفتحها بطلب من أهلها، فأتى رضي الله عنه إلى القدس واستلم المفاتيح وأعطى العهد والأمان لأهلها. وإن قصة فتح القدس من أهم الأحداث في حياة الخليفة عمر رضي الله عنه، ومرت خلال خلافته أوقات عصيبة على المسلمين كعام الرماد التي انقطعت فيه الأمطار عن الحجاز، فالتجأ فيه المسلمون إلى المدينة ووصلت بعثات الطعام إليهم، مما خففت من وقع هذه المجاعة
المجاعة بالرغم من موت العديد من المسلمين بهذا العام. ومع طاعون عمواس الذي حل بأرض الشام ومات فيه العديد من المسلمين فطمع الأعداء بالأرض، إلا أنه وبعد زوال الطاعون ذهب إلى الشام وأصلح الأوضاع فيها. وقد كانت مواقفه رضي الله عنه في العديد من الجوانب الأخرى غير الجانب العسكري، فقد كان سياسيا وإداريا محنكا، حيث أدار شؤون الدولة بعبقرية فذة، وقام بترميم المسجد الحرام والمسجد النبوي من أجل استيعاب أعداد المسلمين، ونظم الأوضاع السياسية والاقتصادية في البلاد التي فتحت بعدما اتسعت رقعة المسلمين. اتسعت إلى 5 مناطق وهي العراق وفارس والشام وفلسطين وأفريقيا، وقسم هذه المناطق إلى ولايات. ولقد كان على الولاة أثناء خلافة عمر أن يعلموه بكل ما يحدث، فكان المسلمون يستأذنونه في كيفية بناء المساكن. وقد كانت الهيمنة بسبب الظروف التي كانت تفرض هذه الطبيعة من الحكم عليه. وقد أنشأ عمر نظام الدواوين والبريد وصك النقود ووضع التقويم الهجري، وقد كان يلتزم الشورى في كل ما يفعل، وكان يتولى أمر القضاء. ولكن بعدما اتسعت رقعة البلاد وازدادت المشاكل فصل رضي الله عنه القضاء عن الخلافة، وعين القضاة وأمر ولاته بذلك، وصرف لهم الرواتب، وعين أبو الدرداء رضي الله عنه قاضيا على المدينة. أما عن وفاة الفاروق، كان في المدينة عدد من الفرس المجوس الذين يكنون العداء للمسلمين بعدما أزيل سلطانهم. حطمت كبدي يا عمر، حطمت كبدي، شردت فرسان بلادي وقتلت شعبي. أقسم بهذه النار المقدسة لأقتلنك بيدي هذه. وكان عمر رضي الله عنه دائم الدعاء: اللهم ارزقني الشهادة في بلد نبيك. وكان الصحابة رضوان الله تعالى عليهم يقولون: كيف هذا؟ وكان للمغيرة بن شعبة خادم مجوسي أدخله عمر إلى المدينة المنورة بعدما أعلن إسلامه، حيث كان المجوس ممنوعين من دخول المدينة المنورة. وكان اسم هذا الخادم أبي لؤلؤ المجوسي. تربص هذا الخادم للخليفة عمر رضي الله عنه في صلاة الفجر، وطعنه بخنجر له نصلان عدة طعنات في جسده، طعنه هو وعدد من الصحابة الكرام، فاستشهد في مدينة رسول الله كما كان يدعو.